شكون اللي كيحماق على ال palmier بحالي؟ غادي اليوم نحضروه غير بالعجين المورق. انا متاكدة من اليوم ما غاديش تبقاي تشريه، ساهل كيوجد في دقائق. سمعي التقرمشه، كيجي لذيذ بزاف وساهل في التحضير، كيجي بحال ديال برا، ما كانش الفرق نهائيا. عندي السكر سنيده نضيف له ال vanille، كنجيب العجين المورق الجاهز كنرشو مزيان كما كتشوفوا معايا هذا الوجه، وكنطوي الجهة الاولى على الثانية على النصف، وغادي ندير لها السكر سنيده وال vanille مزيان، ضروري ترشوها مزيان، هذيك هي باش تجي مقرمشه. وكما كشفتوا معايا وغادي نقطعها على هذا الشكل كما كتشوفوا، كنولي نقلبهم كاملين ونرشهم بالسكر سنيده وال vanille، وكندورهم على هاد الطريقة اللي مبينة في الفيديو. ساهلين، اسهل حاجة هو هاد ال palmier. من بعد كنديرو في الصينية ديال الفرن، كندفعو الفران على 180 درجه حتى كيتحمر ليا ويطيب، وكنقدمو. راه كيجي ساهل، كيجي بحال ديال برا، من اليوم ما غاديش تبقاي تشريه.